كانت الغواصات الألمانية تلقب عادة بالتوابيت الحديدية، وذلك لعدة أسباب وجيهة. فبمجرد أن ينزل البحارة إلى الأعماق يصبح الهروب شبه مستحيل، لا إضاءة طبيعية، لا هواء نقيا، لا مساحة مريحة، وإذا تشقق الهيكل فلا يوجد سبيل للنجاة. فقد كان الكثير من الطواقم يدركون أن مهمتهم قد تكون بلا عودة، وقد تكون الأخيرة، فالآلاف منهم لم يرجعوا أبدا، وأصبح المحيط قبرهم الأبدي.